السلام عليكم الاخوان والاخوات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كاملين تكونوا على خير ان شاء الله. اليوم بغيت نشارك معكم هذا الفيديو اللي ما عندوش علاقة بالمحتوى ديالي، هو عبارة على نداء للمحسنين من اجل مساعدة مريض محتاج للدعاء ديالكم والمسانده ديالو ماديا ومعنويا. واحد الاخت طلباتني وقالت لي عافاك partager لي هذا الفيديو هذا في القناة ديالك. الزوج ديالها مريض، الله يشافيه يا ربي ويشافي جميع مرضى المسلمين والمسلمات. ربما يشوفوا شي محسن او محسنة، ما كرهناش يوصل واحد العدد كبير ديال الناس، واجركم عظيم عند الله وما تبخلوش عليه. اللي قدر يعاونها بشي حاجة، كيف ما كتعرفوا التحاليل غالية بزاف والدوايات والمصاريف وسير واجي، الله يحسن العون. مهم كنتمنى ان شاء الله اللي قدر يعاونها. واعلموا ان ما انفقتم خيرا مما امسكتم، وما عندنا يزول وما عند الله يدوم. ما غاديش نطول عليكم ان شاء الله. اللي بغى يتواصل معها غادي نخلي لكم الرقم ديال التليفون ديالها في الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله. اختي سميحة، لاباس عليك؟ بخير، صحة، لاباس الحمد لله. الله يجازيك بخير اذا قدرتي تشارك هذا الفيديو مع المحسنين ومع المحسنات اللي بغى يتساهم معنا، الله يجازيكم بخير. انا الزوج ديالي كيمشي للرباط، عنده الفيروس الكبده، مرض مزمن، الدواء كيستعملو طول الحياة قالو الطبيب، والتحاليل عنده ال contrôle، كل ما كيمشي كيعطي له التحاليل، والتحاليل ديالو كاملين فرنسا. هادو هما اللي هدونا ثلاثة، ما كيهبطوش على الدرهم. المهم هاد التحليله الاخريه اللي عدله، هذه التحليله الاخريه اللي عدله مشات لفرنسا، فيها ثلاثة التحليلات. وهدايا الراديو كنعدلو في بنوسينه في الرباط، كنت قادلو الرميد وخلص عليه. وهذا الدواء اللي كيستعمل، وهذا الانسولين اللي كيستعمل، وماشي تحليله ماشي جوج ماشي ثلاثة، واللهم لك الحمد يا ربي. دابا الله يجازيك بخير والحمد لله. المغاربة اللهم لك الحمد فيهم الصفة الكرم، وكيتشوفوا الحالة بحال هيدا كيتعاطفوا معاها، والله يجازيهم بخير. الله يعطيك ما كتمنى في خاطرك حتى نتينا، والدال على الخير كفاعلها اختي.